سلام سلام إيرترا أنت جار حاتين سلام نونكم السلبة أو سوشيال ميديا أزرار بكابز بال الزعبات حزنا مثلنا أو سوشيال ميديا أزرار بكوين قولي زود دم بزعبة سنيت بوتجورو أنا بديهم بزحت إيرترا ينكم كمون بزحت تجارو نروت إننا مرت يوم يفريد خاص كمون بزحت تجارو سنيت إننا مرت يوم زين كانت نحبرنا كنيرنا مالتون بتعامي بزح ذكر آخر حساونا استي ناوز المثل كبلكم أنا صغرك وكمحوا لسه تركبوا بالسوا رصح ويتقارخ ويتراوي زي تبلكين نحنت أرجي نافيو وإذا أدوناي دي كده من ذي بارسي وعدا قاعد رصح الزرو خص فترة الزجن ولا نفوس محل إحانة نفاري زيهم هذا الزمن التكنولوجيا نبره سلام مرحبا بزعبا أدوناي بزعبا زحنت حفتنا تواداريت إثيوبياويت جركا بزح الزارب على أدوناي إرتراويان أو على أدوناي انتي ولو سمعنا يسن ملس حوار بزح سبني بزعبا أدوناي كزارب حقيرو ولا قالهم كسب فلو مسحاب ريبورت نقول قال زعينتون نيرونا هلا مالتيو حجيتاي مسيركم مجمع بعد سابا خوينوس إرتراوي تسعر كبير كبير مالتيسي إرتراوي تسعر كبير إثيوبياوي تتوادرت كلا كلا أي حد عامل غير كن ردو زنقة من البعض أبز وددر إثيوبياوي زي لا تتخونمو كلا أوت أفريقيا يعني رنتزقنا الصغار إرتراوي كليفون عند أوغنداوي وين عندي كينياوي عند سنغالاوي تتعود كده تزبل نبلنا نيرنا جن إثيوبياوي توادر على سالسة تزعبي نغير كا حدرهم أتخندي يدوها تجارو أبتومنتالو كن حجزالنا جلسوا كل جزء تارجت كا أبكم زود الدر توادر على خانت لا أخونك نتيجة زي دقة زي كونس نتيجة دقة فكا يا خاتم اسم زلكا نتيجة دقة فكا يا شركة بالزلكا نتيجة دقة فكا سئل كا إزحله رئيسة تلكا يعرف ود الدريو نش عبي سب لبام سوي خاب حقي تالي مسلكم حواتي زي تردانا يا نجار فلما يرترا كما يرتراويان بدمص أدوناي لطفو بدمص أدوناي للمعو زي كاتا يكون يرترا لإرتراويان أخلون لعل أخلون يوم أبزدلي وخوص حزخلو جغان زي كاتا يوم كالاي أدوناي لإرتراوي تزدقف نيرو انتاي زفتري مسلكم دكي سما حدرن ير أدوناي أي ما حدرن سلازي بفصم لإرتراوي تكدقف أي خيلن يو أو زني ودرجة خوينو مالتي بمقصال حد السبات ون انت زي كوينو اما سوق زي بالتوليت سانن يوم كما يغير سوق كبل مخنيات ساقطيانيو سوق كبل انت يدون كو دمص خنا لو بوشت لصحفو بوشت لخلكو بزحاتيو بصرخ عبيت نطفت محاورا ميديا دمص لا خوننا هلي نس خامي غير تفدي سوق كبل يخل حزب اثيوبيا ادناي زلو تعزبتي تاي يمسل لكم تحسون السخاتمك سلازي سوق كبل يخلنيا عوينه طف محاورا ميديا سكاو زخونكا غيزي بوشت بدغن زمصخات ساقطات بزحاتيو سلازي بناتي ملخاختا ادناي زوسنو سنه تخكلي سالساي كما يرتراويان بناي ادوناي حاجز تطولو لا يكونن يوم اغاطام ناي ادوناي حاجز زليوم تخوينون ازو وددر زيناي مچرشا يكونن صباحن غو بزحات اغاطاميታት تفطور يوم صباحن غو بحوار كوينا بزحات صقمات كنحلفينا سلازيو تسعسو لادوناي دمص خننا يبال او انكي بصحون بعد حسيو دمص خون يخل مالتسي ليمان نصقام لتحت اللعلو نحسبنا محاورا ميديا نطقم بتخكل امناي ادوناي عبيت ارتراويان حواتنا نيروم دو ونيروم جن غيزي يفرد كان بي حد غيزي حديت مرصلو صبي وقاطام لي سلازي بخوم نرديو بزخونه جن نشنش حونا صبو غير غليسو ويم يرتر حواتي لون عرسكم لعرسكم تكونوا جغان حواتنا يخم انت خونون بزحات تغار حواتكم ون او غنكم يم زلونا لاوكم زيات عينت هلخت لينا اتي كلكم يفوتو بزخونه مرچاكم سنيت يكون يمچينا رصح وي تغارخ وي اتراوي زي تبلكين نحنت ادغي نافيو ويام كون تغاري كون ويام غلغري كون سيدو محنيا صار لخت سيغا رصح زفت استراليا تطقو حنت غزي خاب دباين ادس ابا تخيدس مسدرو تراي سعر رصح اسكخين تقرا اترصح نينو نحفت دبالا شو هذا لو هذا تدبر كسع توعل ود زحساخ انت رصح كلب زغز كاب قلب تغزس ادتا تمصي خزي تقبل زي تعنقل رصح كواردك اندا كواردك صراحه انت رصح كواردك ومعات نديريل كادن اندابلكا وقدرت دنن اندابلكا سرخار يتصعدا انت رصح لك بقى عبدنا جرم زنبر عشراوت يمثل كوستم مغرب لكم الله خاب دبا يزغزا مستن اخنا سيكس غيرو واري يا عندي خلت غزي خدوا فتينا ينرنا لا من رصح تنحبل هو غير تيك توك ورغدي فاتو دبور سبانت غبا دي تراوي
ኤርትራዊት ወይ ትግራዋይ ትስዕር ከዘይ ትብል ኣድግዳ እንታ ደኻ ክገብር ክስዕረና ዋ ወዲ ዝሓሳህ ዋ ወዲ ጨናዊ أبي تقصص بصص እንታ ደኻ ምሲሉ ማሕራዳ ትስዕር كيد تسعر هذا حفتنا هجي وا طميات وا طمي وانطمي استغفر قصو وا عبدها وزل وا ما تمثل يا طامع قص عزس يا ولا رهبتنيا وا كتبلع كتحسو خبيب اختركم بمحريتي ابي اختركم بغنساسي إثيوبياوي بولن مقلاوي خلص إثيوبياوي بولن بحيل إلوكم من قدف فدحان يحجز عليك النمبر أبدا جزا مش تذكرته هون خمسة يقبر لنا محارة رأينا بتجار قليل لك نري وعتوزي اللي ماندي تجار كويس تمسكي كوه نتجار بنتي يكون رسح جاي لوتي سعادة غير ذو سعمو بس يا قاعد يروح حود وطاط وحقوق كاب سربيت مسوس وعتت منش مكو تجنكو بالوحد جوا انتاسبيتو من جان نزاستو قد يفتوك واه بمحرني انقلني خلاني نحن نزنق ما خمي قريد نفقر دا من قصو ندي واخريك انت رسح واه غروب لزبس واه ما قبل اعتراض من لسنا بزخون خيدو ورسح واتا واه زخون ورقه خذيت واه زخون ما قبل تراي يبلع بقى سسوع واخد دقيقه خصع سعيو واه ما قبل يخاس واه جاي واه ود زالوتي وا انت نسخه هم خذ بالغتا وا ود زال راسا انا ايش حافظه خلص بصعب او نزل الاسلا تخركر اخي تخركر يوليريا تخركركي وا ايغزيو من ديو انا بغدا ما يصبر ما يسقل لكم دي عينت غزينا لنا اغاش موصنا لو تبلس تايد علي لي تتصبخو ساتي كلبكو اي خافت مرسام تيو كلبي متم اورومو رغمات اندي كتور ودرسح شو عندنا فينا يدا ودعسعس ودزا رسح انت دخا بزلا اطبا وداني تراوت تسعردا ودزا قناوي سبسكرايب برونا سيغاتا ابدها خسعرنا دا انا دا تراوت ابدها ام حريت اخذ بلع خدب بلع والدا مصافحيت والدا عطاري كما ادكو كاتر وانا رابسال ساير ورار وانت نفطن كوينا اتا تسعر زولا زلو طبعا انت السعر انا عنا بللخو ابي بنتي السعره بمنتي السعر بمبلعه خوينا اشي نحن وني تيتا مبلعه كوينا نسكف علينا خوينا بتصرف تام مبلعه كوينا نبلا لنا خوينا قال لا حرادا مخاص كلف كنا كوينا لا كم يقرا فزياسي كم يقرا السعر انا حق ضربه تعال تويز بالكيا تتقون ولا تصبغتيا ኢትዮጵያዊ ትግራዊት እንዴ አምሽልክ ነሪ ኦኬ ልካ አሳ عادك ክትገልጽ مرحباي ግን ተርድግኒ ቅድሚ 4 ዓመት ተኸኺልና ሂጅ ወላ ትማል ንጎ ወላ አብይ አሕመድ ወላ ዳይ ብለውና አጎድነ ትግራይ ለና ንብለለና ስጋብጂ ተርድግኒ ዋ እዝራስ ንዛም ዓለት እዚያስ እንታይ ንኢትዮጵያዎች እንታይ ከካል እዚህ አዶናይ ዲ ገደመለ ዝባርሲ ዋ አዳ ጋጋ ረሳህ ታስኮ ሴጋ ነው የሚመታው እዚህ አንድ ጊዜ ቆይ አንድ ጊዜ ቆይ አዶናይ ጋጋ መኩረፈን ሂዜ አነ ታታ ወረዳካ ኢለልካ እኔ ህዋቴ ኡይልልካ ተረዲጋ አጎኒ አዶናይ ሐውና ትግራዋይ ኩኑ كلهم ارتاو ذلك كفيرك ونزحونا اجوها بالله اتباب عوض بالله نحن انا مكرفين هنا انت تاسر مت كندا انت تلوت كندا انت أدنى نتقرأ ارتاو كتطفي نحن هتطفي نحن في المقصر حنا نحن أدنى كنت تتبعنا كان تغلى بكذا له انت اذن لك كاريو انت لك وناتين ده في عينتين وناتين انت لك عدد تقرأي ناس كفتفت عدد تقرأي ناس موتت عدد تقرأي أمي أنا بعدنا مربت عدد زمرست كلا نسخة بدعبة محرارة بدعبة تقرأي بدعبة أورومات بالنركة أنا ما عاد تنسخ حقي كتبت نحن صار جنزب تواتنا خبر بدي خيال لها اغلي ود اغلي قرقا تخال جنزب ني جاني هبكي لها جاني حفظت لها انت عايزنا لك عايز حاطنا دي قنيخة عايز حاطنا دي نذا حاطنا قنيخة لا إذا أكبر تردك عادة تقرأ عادة إيرترا مالتي يردها كريم نا إيرترا شيم ترى حيكون أنت تطوع نا تقرأ نا إيرترا عادة كبرت عادة بكا بهاجرة تطوع هاي شكوري ناسات أبزي سوشيال ميديا سي نيرترا ونت كتتصبق أختبلوس نيرترا ونت سخف أنا قلك صار حريكم على الخوات
أدونايسي إثيوبياوي حقي إنجرا جلع أي بلع غيركم نسخاتكم كتحجزوه هلهم حجزوني بلا نسبزي فاتيهم دليلهم حجزكم حجي إثيوبياوي تقول نسيت تودا ترالا انت تتصبيهم إرتراوين حجزوا من يرام يمموني هاجروا أنتينوس نزيق ولا هاجروا خد قفت تصبي ولهم it doesn't make sense كو مخات الزجاجة دخا أنتايو سنيت بزن ناس عرت بزرار بقى بقل مليئة ني إرترا وكيل أخذ كلا إرترا وحزبي كما يبدحري أزولي أعترق زلا أكومنت خيتكم نزايت بقى كتصرفوا خلكم وين إرترا بانديرا جكم وين إكس كيركم قال ملتات قال خطبلو خلكم قال it doesn't make sense صبغات ني إرتراس بحمق ملكعهم تري ولا لهم نأرونا كيكم كتصرفوا خلكم سي بقى ما هي ماتنا المثل تايمز بيزوم سبات زيوم من حجزني لكم تبلكم سنتقتلوا وياهم اوكي سب كمان كو يقني لك بلكاتو خوينو نصبو زغبر كاكو بايتا خلوك هلو ان حرئي خايو مساخه ديكك اغديف كايت خيد ابز غداي زغن از سبزن غوال حاغوري يزدغف دلو ايماجين انا نتاك تግራዊት ቪዲዮ سريحي سنيت كم زغرفوا نزيا سلدا حجزو نتغارو محجو ኢትዮጵያውያን ስነዛ حجزوا ተትብል ከመ ይምጸላኹም ነሱም حاجه سرح وزلوخم فيديو ني ኤርትራውነት በቃ ከምዚ ቻይልድሽ ደም ስለ ነገር እዩ ክጽርፎ خلኹም ክተዋረዶ خلኹም ዚ እቲ ስኒት ታንጾ ዘላ image نا إرتراسي بقى بخفيل تفرس لا يخون لهم قبل عليو هلخ فتيركم أتا أتنش زين براقول أتنش تركب الله أتنا تسبيش حجة أراخون أنا بس حد سبت ولا تمالي سالي رأيتنا تسبيش لنا نيرة أتنك اللي بخازة تنكف ستور اللي وانساوي بعلا مالتي ترديهم أراخون أنا because emotional كخونس لريد له نتناتي فوكس كده أفناي سنيت نبلا لنا مالتي سلازي كم زعنت نقدر تقولوا لهم أبي إنترنت إرتراو بلوت إرتراو قلق بهالنا لهم كلهم كا تزسرح زلوا سرح تحت خان تحت أتراش كوينو صبوا نجار أيقونة حدا سبورت ندح زي جبره فيديو ندح دي سرح بقى ندح يوهي كخمس سرح على كات سبتاي جبرالون تايكون لا يتفلتني خا بجدي تايكون نسي so please تخيل ناسي بحلف هاجر وكيلنا حنزارب كلنا هاجر وكيلنا حدا نجار كنجبر كلنا ولا بنا مشكلة تاعهم تجبروا كيتكم بقى زي بهاد صرف نكستاين كمان نهزبنا عند حكونا ريبريزنت نقبر دلنا بتحنت بلع الديبا دلا ديكونه بتدت صحاف كومنتات بتزبحال بخومينا انت وقت مخانا نقلت سو اب انترنت تقبروا نقرات تطنقوا ادونا ايثيوبياوي ايثيوبياوي دغيفو اصبيا انا خو مخبر سو بليز ابنا قد هاجر نطنقوا صبات تاز خو نصمدو زياتنكو زورر كل مهنيات كون زياتنكو وقعيه ካብ ጃዋር ጀሚርና ማለት ጃዋር ምሳና ብዙሕ ግዜ ብዙሕ ጽቡቅ ይላል ቃልስ ነራ ሓቢራ ማለት ብዙሕ ነገራት አለ ሚዲያ ስለዚህ ዛሬም ብዙ ነሪው ላስት ሚኒት ግን አራት ኪሎ ዘሎ መንግስት ክሕልየ እንታይሉ መሰለ እዩ ይመጽ ሻለቃ ዳዊት ዝባሃል ረኹም ወኹም ባዳዊ ጽምዶ ዝባሃል አይደለና እስክንድር ይወት ማለት ተዋልብ ደቸበለ ተራሰብ ይዚ ተራሰብ የኽብላት ክብጠለስ ደቸበለ ከይዲ ኢንተርቪው ካብ ጽምዶ አነስና ሓራዝ ወረድኩስ حوحاتن شانين خواقع أي مسئل نايم حرات سلاعتي خواقع أي مسئل حسب وزي زيس بوليتيكين نيرو تايز خوون صمدو زياتنكو زورر كل مهنيات كون زياتنكو وقعية لنا واقعوا المالس ساقات أم خوينو نزي ورنا بلتقني أتسلو زولو ماتي فأفابن وعلمون سلام تاسل زي ولا بركبه ولا مس أفابن زمانه قال ركبه ولا أمانة إلى سفر في فيسبوك لما أنت قلته ني عندك جاي شو تجيه ونلا أنا جاي تايو خلص قبل زلوا ناتي نزبلو هزبي نخركو هذي والقعت هيا تحقيق قبل فانو حلي فدي خب فانو باند ايو رتاتيو ناولو سلازغلصو اديس ابا زلو بلصغنا عند ارغاچون انتاي لكم تزارو بعلي تفلطو بوغو بيلو تخم تزارو انا ترتري بله سلام مرحبا بزعبا ادوناي بزعبا زحنت حفتنا تواداداريت ايثيوبياويت غيركا بزح زاربالو ادوناي كم زيروني حنتي وال سنيت حبتا بحال داون كغبرا دليو كم كغبرا دلي تبليخم زي قلعة بصعتي كبرتي أرثوذكسية زا إثيوبياويت أدناي كأبصعن بقعن أرثوذكسي سلزي أما زازينو نحفتو انت دقفه انت ايش شكركم ترديك مالو أدناي حنت خبرتيا ترديك مالو بخانسر بقدر ملا زبلت هيكونت كانسر كأخا من حمام كان غيرنا كومينا سلزي بزعبا زا حنتي كاتوليك خمز بيلوا قال ملا ناي كعبت جنزب كعبت زغبر وزلو تي ارتراو كنت تغرينيا دحانكم مغبار تغرينيا دس يبلك ايغد صباح نقوم صلصابكم زلو تفلط لكم اتمين سرح ناي كستاي اندحر حيزمو ناي مبقلاو سرح اندحر دا حيزمو اذا كم ذا امسلا جنزبا خعبيتهم نتو اورثودوكس حدغاي زم كاتوليك بزخدو اندحر دا ابتناي محبراو تغرينيا اورثودوكس اندحر دا حيزمو اني نغرك مالو
صباح نقول حرقاي زي رداكم اللي خوينا بس صباح نقول تكون دخاتات كوينا خم نبر نحنا أرثوذكس يسرح زلوا يجي سلزي براو أدوناي أي تحمق exactly نسيتها مرسي نفعي أنا كمان نظام حريتي حفتي ويكان نظام أوروما حفتي أرثوذكساوي بقعتي مسعى يعني تزارباي تجرينيا already أبتناي تجرينيا خاليو أبتناي ناي هيمانتاوي بانك ويكا جنزم محسكا خاليو سلزي just we are support Adonai. Thank you. I am Eritrean. I am Tigrinya. Just first religious. I think just I am Orthodox. Just everybody has looking for Orthodox Christian and for Muslim Sunni in Ethiopia and the Eritrea. Just first think about this. Second, we are think about language. Yes, when has rich or religious, the peoples are not poor. Thank you. نايزات قبرة زلقا دين واقع تكفل الله مخان كفلت إرتراويان محافا بيلو ما تسيوم هبزا درجة زياب سيحما هبزا درجة خاخت ورد يخا حدا معلتي نايسنيت قداي تراي ودا ملسنا نابخا مخانو قنفلت أدوناي تبال زياد قطتا نابخا سابورت قدبرلا عند حركيل كان حفتها قبرلا انت خيل كاون نزا سنيت حفتنا انت قبر كاللها صبو كاو حليف كاجن نودكات عنوة تسعرو زلها تسعرقن تطوع بلون بلاكا توم بناتا اكاونت خفيتكم زي كون تسرع زلهم سبت داناغرو زلهم تطوع بلو اندغنا توم كساب حجي فويد زي قبركم اقاتام زي فلتكم ونقر قلمالا قل زلو خاني كافتو كبابيكم زلو اندا تخاتاتلكم قورو كالن تاخملوكم مدالي كالا خاني معواتي زلو امولو اب انستغرام اب تيك توك اب فيسبوك اب كل ميديا تزبله ناي سنيت 4 سئلي غيركم نعا صبوق ነገር كغل زغل እዚ ميدياታት منو ويكم حدا سبسي 4 سئلي ناي سنيت እንዳገበርና ነዚ ميديا نعلقلكم እዝሩ ኹስ ፍጥረት ዝገን ዋላ ንፈውስ ማሕላይ ሓንቲ ነፋሪ ዘይብሉ ኣብዚ ዘመነ ቴክኖሎጂ እና ነበረ ዝኮነ ናይ ቴክኖሎጂ ግንዛቤ ይብሉ ምክንያቱ እትርሱ ብዛዕባ ስልጣነ ዘይኮነ ተንኮልን ጽልእን ጥራይ ሓስበሉ ዝውል ብፍላይ ነዚ ቋም ረጊጹም ስልጣን ተኾይጡ ዘሎ ድሑር ሰብ ክትዝክር ከለኻ ኻሲ ንድሕሪት ክንደይ ማይላት ከም ተመለስና ይስወጠක እዚ ሃይለ ስላሴ ዝገበሮ ጻዕሪ ሃይለ ስላሴ ነታ ቤተ ክርስቲያን ካብ ናይ ግዳም ጽልዋን ተገዛእነትን ነፃ ገይሩ ባዕላ ንባዕላ ከም ትመሓደር ገይርዋ እዚ ሕጂ ዘሎ እስራኤል ግን ፓትርያርክ ኣሲሩ ክቀትልን ነታ ቤተ ክርስቲያን ከም መሳርሒ ሰይጣናዊ ተግባራት ክገብራ ኢና ንርኢ ዘለና ስለዚ ሃይለ ስላሴ ሲ ከም ገዛኢ ከም ዓማጺ ወይ ከዓ ከም ሓደ ሕሱም ስርዓት ኢና እናፈለጥና ዓቢና ቅርብ ኢልና ታሪኹ እንተሪእናዮ ግን ኣብዚ ሓለፈ 100 ዓመት ካብ ዘጋጠሙና መራሕቲ እቲ ዝበለጸ እዩ ነይሩ ስለምንታይ ይመስለኩም ሓደ ኣብ መዳይ ትምህርቲ ኣዝዩ ገስጋሲ እዩ ነይሩ ሃገራት ኤውሮጳ ዝበፅሖ ደረጃ ፍልጠት ክበፅሕ ፅዕር ነይሩ ካብ ካልኦት ሃገራት ትምህርቲ ክወስድ ፍትን ነይሩ ኣብ ኢትዮጵያ ዘመናዊ ስርዓተ ትምህርቲ ብዓብ ደረጃ ዘስፋሕፍሐውን ባዕሉ ሃይለ ስላሴ بحاجي روسي عابنا يتمرت باهق سلزنبرو أبيات تمرتني يونيفرسيتات هانيزو سلطن درجة زلوا سرعة تمرت إتاعتي لابنت أب زمن هايل سلاسة استمر إرشاد ترينا يوم زبوج حدا أبصورة خيلهم تفيهم بر هايل سلاسة بوزحات لي كاونتي يفري سلازي أم معبال سرعة تمرت زوصرة تبقصت رايت وسيرنا هايل سلاسة أزي عود مرحينيو مزحج زلوا دونك ورخنا الناس رون كلناها مع أنت أخذ قرز كوننت كلا أي قوامي هايل سلاسة أوروبا مسكده كات أوروبا عام زعبا قوامن لعلنا حقني تماهير مزيو هذا أي مسكونة خاطر عليمو قوامي فتير حج من البعض نتهاز أو ساعات بزمش أجاوب قوام فتير قالنا كن كل سنة غيرنا يقدر إثيوبيا عن زمانات بهاز أو ساعات سلسلة محاضرات نتكايدا خيرو زي ملايو كنرد قالنا غيرنا بزخنا جن نتهاز أو ساعات بايتو فتيرو كابينت فتيرو ديمقراطية وجاب ويكا ديمقراطية وسرار حاجات آتوا هايل سلاسة بحافشة نتهاز أو سرعة زمناو نتكلم سوم خالقها كسب كندي جس تحاس باقم زنو بريزر. لعبنا هابشين شعات مثنا 4 حالنا بيتك أمس مرسسي عبنا يحق سرعة نسجنا يجيب. نتزعب يزقبر لو تخا جيلان دوم بارينير. مرادو أبتكزيت بيتك كم زحجب إيرفرازولو قدر جيلان تينير. بحاجة يروح هايل سلاسة معرة سلطنات أوروبا عن هجرات يقصبون في التنير. سلازي هايل سلاسة مفتار قوامن من رجع سرعة حق نسوانات فهم عوضات كدنا يزقبون. بفلاي نيز قوام رجيس سلطان تخويت زلوا الدحور سب كذكر لها غاسي ندحريت كنداي ما يلات كم تملسنا يسوتك ثالث هاي قداي بيت كريستيان قدمسي اذا نايت واحد اورثودوكساوي بيت كريستيان ناصنت زبال لاي نبرا حجول ملو ناصنت يبلان جن كاب زخفي نير مناتو
ንልዕሊ 1000 ዓመታት ብግብፃውያናት ትምራሕ ነይራ ናይ ባዕላ ፓትርያርክ ይነበራን ናይ ባዕላ ናጽነት ኣይነበራን ናይ ባዕላ ምሕደራ ኣይነበራን ኣቕሽቲ ክቕቡኡ እንተኾይኖም ወይ ከዓ ቅሽነት ክቕበሉ እንተኾይኖም ናብ ኣሌክስ ሃይለ ስላሴ ካብ ዓዲ እንግሊዝ ምስ ተመልሰ ግን ኖ ንሕና ናይ ባዕልና ጳጳስ ዘለና ባዕልና ነመሓድራ ቤተክርስትያና እንደልዩ ኢቶም ኣዊቱ ከም ውፅኢቱ ከዓ ድሕሪ 1000 ገለን ዓመታት ኦርቶዶክሳዊት ቤተክርስትያን ኢትዮጵያ ንመጀመርታ ግዜ ኢትዮጵያዊ ፓትርያርክ ተቐቢላ እዞም ሰብኣይ አቡነ ባሲሎስ ማለት እዩ ሕጂ እዚ ሃይለ ስላሴ ዝገበሮ ጻዕሪ ሃይለ ስላሴ ነታ ቤተክርስትያን ካብ ናይ ግዳም ጽልዋን ተገዛእነትን ነፃ ገይሩ ባዕላ ንባዕላ ከም ትመሓደር ገይሩዋ እዚ ሕጂ ዘሎ እስራኤል ግን ፓትርያርክ ኣሲሩ ክቀትልን ነታ ቤተክርስትያን ከም መሳርሒ ሰይጣናዊ ተግባራት ክገብራ ኢና ንርኢ ዘለና ስለዚ ንድሕሪት ገጽና ከማን ኣይኮንና ንጎይ ዘለና ናብ ገለ ዳይሜንሽን ኣቲና ዘለና ራብዓይ ትሕተ ቅርጺ ሃይለ ስላሴ ካብ ዓዲ እንግሊዝ ምስ ተመልሰሲ ንኢትዮጵያ ዘመናዊ ንምግባር ማዕለያ ዘይብሉ ጻዕሪ ገይሩ ብፍላይ ከዓ መዳይ ትሕተ ቅርጺ ንኢትዮጵያ ጠቕሊሉ ይቀይሩ ንኣብነት ዝሕጂ ሓደ ካብቶም ዝበለጹ መንገዲ ኣየራት ኮይኑ ዘሎ ኢትዮጵያን ኤርላይንስ ሃይለ ስላሴ ኣብ 1945 ኣበጊሱ ካብ ኣሜሪካን ካልኦት ሃገራትን ሓገዝ ሓቲቱ ኤርፖርት ሰሪሑ መንገዲ ኣየር ኣቂሙ ቀልጢፉ ንኢትዮጵያ ምስ ዓለም ለኻዊ ምዕባለታት ኣላልዩ እዚ ከዓ ኣብ ቴክኖሎጂን ብልጽግናን ዝነበሮ ጠማምታ ይዘረብ ኢትዮጵያን ኤርላይንስ ኣብዚ ግዜ እዚ ልዕሊ 150 ዘመናውያን ነፈርቲ ዝውንን ትካል ዓመታዊ ከዓ ልዕሊ 7 ቢልዮን ዶላር ኣታዊ ዝገበረ እዚ ከዓ ልዕሊ 3 ናይ ኤርትራ ጂዲፒ እዚ ርኹስ ፍጥረት እዚ ግን ዋላ ንፈውሲ ማሕላ ሓንቲ ነፋሪ ዘይብሉ ኣብዚ ዘመነ ቴክኖሎጂ እናነበረ ዝኾነ ናይ ቴክኖሎጂ ግንዛቤ ይብሉ ምክንያቱ እቲ ርእሱ ብዛዕባ ስልጣነ ዘይኮነ ተንኮልን ጽልእን ጥራይ ክሓስበሉ ዝውዕል ሓሙሻይ ከዓ ዲፕሎማሲ ሃይለ ስላሴ ንኢትዮጵያ ኣብ ዓለም ለኻዊ መድረኻት ብዓቢ መልክዕ ኣላልይዋ ጥራይ ዘይኮነ ሓደ ካብቶም ጸለውቲ መራሕቲ ናይ 20 ክፍለ ዘመን እዩ ነይሩ ኣብ መዳይ ዲፕሎማሲ ከዓ ክሳብ ሕጂ ምስ ሃይለ ስላሴ ዝወዳደር ኣፍሪካዊ መራሒ የለን ኣብ ሓደ ግዜ ምስ ኣሜሪካን ሶቪየትን ውዕላ ዝገብር ነይሩ እዚ ከዓ ክሳብ ክንደይ ናይ ዲፕሎማሲ ዓቕሙ ከም ዝነበረ ይዘርየና ብዘይካዚ ግን ሃይለ ስላሴ ኣብ ምምስራት ውድብ ሕብረት ኣፍሪካ ከዓ ዝዓበየ ኢድ ነይርዎ ጥራይ ከማን ዘይኮነሲ ባዕሉ እዩ መስሪትዎ ቀዳማይ ፕረዚደንት ናይቲ ውድብ ከዓ ባዕሉ እዩ ነይሩ ስለዚ በአፍሪካ ደረጃሲ ሓደ ካብቶም ዕውታት መራሕቲ ክባል ይከኣል ሕጂ ሃይለ ስላሴ ንኢትዮጵያ ምስ ሃገራት ዓለም ከራኽባ ኣህጉራውን ዓለም ለኻውን ርክባት ገብር ከሎ እዚ ሕልኩስ ኢሳያስ ግን ነዚ ሃገር ዓፂዩ ርእሰ ቅትለታዊ መጥቃዕቲ ዝፍጽም ዘሎ እዝጊ ገይሩልና ከማን በዓል ቢንያም ግርማ ያለው እምበር ሳላ ኢሳያስ ኤርትራዊ ከም ዘላ ዝፈልጥ ሰብኣይ መሃሎ ስለዚ ሃይለ ስላሴ ከም ሓደ መራሒ ክንመዝኖ እንተኮይና ብረግጽ ከም ኤርትራውያን ፌደሬሽን ኣፍሪሱ ጎቢጥና ገለ ክንብል ንኽእል ኢና ግን ከዓ ነቲ ጎበጣ ዘሰላሰሉ ባዕሎም ቶም ምስ ኢትዮጵያ ክሕወሱ ደልዩ ዝነበሩ ኤርትራውያን እዮም ስለዚ በዚ ጉዳይ እዚ ክሕመውን ኣይግብኦን ኣብ ስልጣን ኣብ ዝነበረሉ ግዜ ግፍዕ ተፈጺሙ ክንብል ንኽእል ኢና እቲ ናይ ሽዑ ግፍዕ ምስ ዝሕጅ ዘሎ ግፍዕታት ክነፃፀር ከሎ ግን ከምዚ ማዓኮርካ ጠፍ ዓይነት እዩ ነይሩ ስለዚ ትሕቶ እንታይ እዩ ካብ ሃይለ ስላሴ ንወስዶ ነገርሲ እንታይ እዩ ምክንያቱ ከማና ስደተኛ ተቃዋማይ ነይሩ ካብ ስደት ተመሊሱ ከዓ ሓደ ካብቶም ጸለውቲ መራሕቲ ኮይኑ ስለዚ ካብ ሃይለ ስላሴ እንታይ ኢና ንመሃር ብዛዕባ ሃይለ ስላሴ ዝተፈለየ ርእይቶ እንተለኩም ርእይቶኩም ፀሓፍዮም ኣብ ቀጻሪ ረኽበና